مساء الخير على كل مستمعين ومشاهدين راديو في السكة. هكون معاكم بسمة القطان في برنامجنا مش سهلة بس مستاهلة. لو انت معاك تفاح وانا اديتك تفاحة، تفتكر كده هيكون معاك كام تفاحة؟ مدرسة دخلت في يوم الفصل وسألت الولاد وقالت لهم لو انت معاك تفاحة وانا اديتك تفاحة هيكون معاك كم تفاحة؟ الولاد كلهم قالوا لها 2، ما عدا ولد واحد قال لها 3. المدرسة استغربت وراحت لحد عنده وسألته السؤال تاني بالراحة وقالت له يا حبيبي، لو انت معاك تفاحة واحدة وانا اديتك تفاحة عليها هيكون معاك كم تفاحة؟ الولد قال لها 3. المدرسة استغربت وفضلت تعيد وتزيد في الشرح، بس الولد اجابته هي 3. المدرسة اتضايقت وبان عليها وسألته بحدة يا حبيبي، انت معاك تفاحة واحدة وانا اديتك تفاحة كمان، ازاي 3؟ الولد رد عليها بكل براءة وقال لها عشان انا معايا تفاحة كمان في الشنطة. في اللحظة دي المدرسة سكتت ومعرفتش ترد، وساعتها فهمت انها كان لازم من البداية تسأل الولد وتفهم هو ليه بيجاوب بالطريقة دي قبل ما تحكم على الطفل الصغير من البداية. مش كل إجابة طفل غلط بتكون غلط فعلا، هي صح من وجهة نظره. احنا اللي لازم نسأل كفاية علشان نفهم وجهة نظر الطفل هي ايه. السلوك أو الإجابة الغريبة مش دايما غلط، أكيد بيكون وراها سبب. لازم تسألي وتفهمي وبعد كده ابقي قرري هتتصرفي ازاي قبل ما تستعجلي في الحكم على طفلك. علشان كده دايما بنقول التربية مش سهلة بس مستاهلة نتعلمها ونتعب فيها علشان نربي ولادنا بوعي وحب. كنت معاكم بسمة القطان في برنامجنا مش سهلة بس مستاهلة على راديو في السكة.